إذا عينيك صغار وبتحلمي تكون نظرتك واسعة وأكبر، تابعي معنا هلأ كيف ممكن نكبر هالنظرة. لنعطي وسع للنظرة أكتر، بنستخدم القلم الأبيض على بيج بقلب العين. ما بننسى نرسم خط غامق تحت الرموش. تنعطي وسع أكتر للنظرة، وعلى الزاوية من برا بنتركه مفتوح أكتر.